السلام عليكم ومرحبا بكم في la troisième et dernière partie على le digital detox. La nature ما تحبش ال vide، donc كي رانا نحكيو على حكاية باللي نقص عدد الساعات تاعي اللي نكونكتي فيها، ماشي باش نقعد نخزر في السماء، parce que نلقى روحي من بعد automatiquement عاودت رجعت عندي التليفون وقاعد نعاود نرجع les mêmes habitudes تاعي. لو كان petit à petit نحاول نستالي de nouvelles activités، des activités عندهم علاقة بالحياة، الحياة الفعلية. ندير l'activité الفلانية، نتلاقى فلان face à face، نشوف خليقته هاد الفلان هذا ولا خليقتها هاد الفلانه، نتلاقى ناس، ندير sport، نتعلم الحاجة الفلانية، نروح ندير musique، نروح نمشي في الغابة، نروح نقعد على شط البحر، نقعد مع ولادي، ايا كان l'activité اللي راح نديرها، بصح une activité حيه وحقيقيه وملموسه. نقعد مع روحي، نختلي بروحي، نتلاقى بروحي، بعيدا عن les parasites والمشوشات كامل تاع انترنت و les réseaux sociaux. كل واحد فينا راهو حابس في مستوى معين في العلاقة مع نفسه. كل ما بعدنا عن المشوشات كل ما قدرنا نوطدوا العلاقة تاعنا برواحنا، وكل ما قدرنا نروحوا en profondeur مع رواحنا. كاين ناس تعرف رواحها بطريقة سطحية parce qu'ils n'ont jamais pris la peine انه يحبس كل المؤثرات ويقعد راس الراس مع روحه، حتى نروحو هذه تبدا نفسه، يعني تبدا تقرب له بشوية ويتعرف عليها بشوية بشوية. كاين ناس ما تعرفش رواحها، كي تقول له وشنو هما العيوب تاعك يقول لك ما عندي والو. jamais قاعد قعدات صراحة مع نفسه، موش لاحق باش يقعد هاد القعدات. التليفون راهو يحول بينه وبين نفسه. vous rendez compte؟ كي يعود زغبه تليفون هكذا يخليني عييت نوصل لروحي، ما تقدروش تيماجينيو. 5 دقائق كي نحيها من التليفون ونحطها في حاجة واحدة اخرى، كل يوم كل يوم كل يوم، كيفاش منا على عام الحياة تتبدل. d'ailleurs هذه ça me rappelle واحد التصويره هكذا شفتها، المعنى تاعها ادومه وان قل، مكتوب 1.00 أس 365 يساوي 1، من بعد 1.01 أس 365 يعطيك 37 ولا حاجة هكا، نسيت الرقم. تسمى كي تكون دير في حاجة معينة وحدة، هما كان مقصود بها زعما دير حاجة واحدة وتعاودها تعاودها تعاودها 365 يوم تحصل على نتيجة معينة. بصح كون تزيد 0.01 برك، تزيد قد هك برك، بصح كل نهار تزيد قد هكذا، كل نهار تزيد قد هكذا، ما يجي يخلص العام وتشوف وراك تحس روحك بلي راك قطعت مشوار وانجزت حوايج sur tous les plans، personnel، professionnel، مع الناس، مع روحك، مع la famille. هذه هي ادومه وان قل. donc راني نحكي لكم هكذا درك انا على réseaux sociaux، ماشي حكاية هيا دوكا نطفي التليفون مده 15 يوم، ولا نحي les applications هادو لمدة مانيش عارف واش، ولا نديزابوني من عند الناس كاع، ولا كل واحد يريسبكتي ال rythme نتاعو، وكل واحد يحترم الخصوصية نتاع ذاته. واحد فينا ما هو كيما الاخر، انت وانتي وانا ماشي كيف كيف. donc كي راني نحكي على ال détox digital هذا، راني نقصد برك هيا نبداو، وبعتوا لي قولوا لي وش درتو، وش نقصت، وش بدلت، شحال من دقيقة ولا شحال من نهار ولا شحال من سمانه، est-ce que صرات لك من قبل ولا هداوين راح تبدا تقتنع بالحكاية هذه تاع ال digital detox، ولا بلي ماكش قانع بيها، pour toi بالك موش هذا هو الشيء اللي راهو ياثر صح في الحياه. ابعثوا لي feedback، ماذا بيا نعرف نتوما واش رايكم في هذا الموضوع، واش راكم معولين ديروا، واش بقالنا في 2019. هيا نتعاملوا بشكل معين مع les réseaux sociaux، كل واحد وال rythme تاعو، كل واحد على واش يقدر، parce que راهي قاعدة كيما كي تحبس السكر تقطع كلش هك ضربه واحده، من بعد كي تعاود ترجع له كي الملهوف، pire على واش كنت قبل ما تبدا le régime. النفس كيف كيف هكا، كيعود الممنوع مرغوب، donc كي تعاود ترجع les réseaux sociaux تعاود ترجع pire على اللي كنت. donc الواحد ياخذ روحه بالسياسه، même في هاد الحكاية تاع ال détox digital ياخذ روحه بالسياسه، يقدر يدير خطه، يقدر ما يديرش، يقدر يقول بشويه، ادومه وان قل. Déjà au lieu de passer 5 heures par jour، يا سيدي على الاقل هاد السمانه هاد les 5 heures يعودوا 4 heures، 4 heures et demie، ما نديباسيش 4 heures et demie يا لو كان يصرا واش يصرا. ويبدا الواحد ينقص بشوية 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 بشويه، تشوفوا باللي يكون الواحد يدخل ل 2020 بهذا الهدف برك، هذا برك، مانيش راح نطلع الصوارخ برك، نخلي انترنت ولا تكنولوجي في يدي مشي انايا في يدها. درك تشوفوا كيفاش ربي يطرح بركة في 2020 هذه وتديروا فيها حوايج العجب، parce que راح يعود عندكم وقت اللي هو راهو عندكم بصح راهو ضايع في حوايج منه منكم مش جايبين لها خبر. Donc نروحو نجربو مع بعضنا من début 2020، كل واحد فينا على واش قدر، واش قدر ينحي واش ما قدرش ينحي. وانا وحده je vais essayer de faire des choses، est-ce que راح نعاود هاد الحوايج اللي ذكرتهم لكم كامل ولا شوية برك منهم؟ كل واحد ظروفه، كل واحد وخدمته، كل واحد، donc واحد ما يمبوزي حاجة على واحد. وايا كان 0.01 اللي قدرت ديرو معليش، المهم tu as essayé، surtout لا كان عمرك ما سييت حاجة كيما هك، المهم tu as essayé، انك ما تقعدش تجري ورا اخبار فلان وشكلات فلانه وش بوستا فلان، ولا في des applications ولا في games ما عندهم حتى معنى، برك يسرقوا لك من الوقت الثمين اللي راهو صح كي يروح ما يعاودش يولي. هذا واش كنت حابة نقول لكم par rapport لل digital detox. كان tellement مهم بالنسبة ليا que راني خديت فيه 3 vidéos، 10 دقائق، 10 دقائق، 10 دقائق، donc رانا نص ساعة وحنا نحكيو في هذا le sujet. ماذا بيا ابعثوا لي les expériences تاعكم، ابعثوا لي les essais تاعكم، ابعثوا لي واش درتو، ابعثوا لي ولا كان رانا محتاجين في وسط العام ولا مانيش عارفه نزيدو ولا نديرو un programme مع بعضنا ولا ça dépend، on va voir، on va faire une sorte de brainstorming. بالك هذا الموضوع هذا تاع digital detox كون نصيبو باللي كاين ناس بزاف مركزه فيه، بالك on va faire un truc avec، mais ça dépend على التفاعل تاعكم فيه. لكن لقيتكم ماكمش intéressés بيه، انا المهم بالنسبة لي اني ندير لكم الحوايج اللي يفيدوكم نتوما، ماشي نهضر برك parce que انا حابة نهضر في كذا ولا كذا. لكن لقيتها بلي ماهيش فايدتكم، ابعثوا لي واش هو الشيء اللي يفيدكم باش نهضر معاكم في اللي يفيدكم نتوما. هذه هي. Donc تهلاو في رواحكم. مانيش عارفه درك راح نتلاقاو في 2019 ولا حتى ل 2020 باش نتلاقاو، mais dans tous les cas c'est toujours un plaisir اني نهضر معاكم ونستقبل le feedback تاعكم ونفيد ونستفيد، c'est toujours un vrai plaisir. Donc تهلاو في رواحكم وفي بعضاكم، وربي يخليكم ليا، و à très bientôt ان شاء الله.